إذاعة صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني لإريتريا. صوت إريتريا الديمقراطية صوت من أجل إرساء قيم الحق والعدالة والديمقراطية في إريتريا. مستمعينا الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. نحييكم من صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني لإريتريا، ونبدأ معكم بث برامجنا لهذا اليوم. فقرات البرنامج يتضمن حصاد الأخبار، تليه كلمة صوت إريتريا الديمقراطية تحت عنوان رسالة مفتوحة إلى معالي رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد علي. ثم نقدم لكم كالمعتاد حلقة أخرى في برنامج في حضرة الوطن. فإلى أولى فقراتنا التي نستهلها كالمعتاد بالعناوين. الهيئة التنفيذية لجبهة الإنقاذ الوطني لإريتريا تنهي اجتماعها الدوري الثاني. مهرجان كاسل في دورته 33 بمدينة ستوكهولم بالسويد. الدكتاتور إسياس أفورقي يعلن من مدينة أواسا الإثيوبية أنه فوض رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد ليصبح رئيسا لكل من إثيوبيا وإريتريا. من عناوين الحصاد إلى تفاصيله عبر صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. عقدت الهيئة التنفيذية لجبهة الإنقاذ الوطني الإريترية اجتماعها الدوري الثاني في الفترة من 11 إلى 13 من يوليو الجاري للوقوف على أدائها بغية تعزيز الإنجازات وتلافي أوجه القصور مستقبلا. أشاد الاجتماع بعطاء القواعد وجهودها في تنفيذ البرامج التنظيمية، وشدد الاجتماع على ضرورة تلافي القصور الذي واكب الأداء التنظيمي في المرحلة السابقة. وعلى صعيد قوى المعارضة الإريترية طالب الاجتماع بضرورة تحمل مسؤولياتها في هذه المرحلة الحرجة من تاريخ شعبنا، داعيا إلى ضرورة إجراء حوار وطني واسع. كما دعا مكونات المجلس الوطني للعمل بالجدية لعقد المؤتمر الثاني للمجلس الوطني في أقرب وقت ممكن. كما توجهت الهيئة التنفيذية بنداء إلى الشعب الإريتري في الداخل والمهجر بضرورة التماسك والمحافظة على الوحدة الوطنية وتفويت الفرصة على كل من يتربص بحقوقه وسيادته الوطنية. وأمن الاجتماع على أهمية مبادرة السلام التي قام بها رئيس الوزراء الإثيوبي لحل قضية ترسيم الحدود بين إريتريا وإثيوبيا وفق القرارات والأحكام الصادرة بهذا الشأن، غير أن السلام الحقيقي بين البلدين لن يكتب له النجاح في ظل غياب السلام الداخلي في إريتريا، وأي محاولة للالتفاف على استحقاقات السلام في إريتريا فهي سباحة عكس التيار وتقويض لفرص السلام بين البلدين. وطالب الاجتماع بعد أن ثمن دور دول الجوار ولا سيما السودان وإثيوبيا بمواصلة استضافة اللاجئين الإريتريين إلى حين عودتهم إلى بلادهم، وحمل الأمم المتحدة ومنظماتها المتخصصة لتوفير الحماية والعون للاجئين الإريتريين وفق ما تمليه عليها مسؤولياتها الإنسانية والأخلاقية. كما أكد البيان أن السلام بين دول المنطقة لن يكون مستداما ما لم يكن تتويجا للسلام الداخلي في كل دولة، ومساعي رئيس الوزراء الإثيوبي على الصعيد الداخلي يعد نموذجا في هذا المضمار.
هذا وقد أنهت الهيئة التنفيذية اجتماعها الدوري الثاني بوضع برنامج عمل المرحلة القادمة. تجري الاستعدادات على قدم وساق لعقد مهرجان كاس 2018 في مدينة ستوكهولم السويدية في دورته 33 في الفترة من 20 وحتى 22 من يوليو الجاري، وسط حضور واسع من عضوية وكوادر وقيادات التنظيم في أوروبا، وبمشاركة عدد من التنظيمات السياسية والمدنية الإريترية الصديقة. كما يتوقع حضور ملحوظ من الجماهير الإريترية من السويد والدول الأوروبية لفعاليات المهرجان. وتتضمن فعاليات المهرجان عددا من الندوات والسمينارات، والتي تقدم فيها أوراق من متخصصين حول القضايا والتطورات السياسية الراهنة التي تشهدها دول المنطقة، وفي مقدمتها إريتريا وإثيوبيا، وانعكاساتها على مستقبل الكيان الإريتري وعلى قضية السلام في المنطقة، ودور القوى الحية في المجتمع في توجيه بوصلة هذه التطورات لصالح السلام والشعب الإريتري وشعوب المنطقة. هذا وستتخلل المهرجان أمسيات وليالي فنية، كما يتوج بيوم ختامي متنوع الفقرات والوصلات الغنائية. وصوت إريتريا الديمقراطية تزجي التحايا للجنة التحضيرية للمهرجان، وتؤكد أنها ستتابع فعاليات المهرجان عن كثب لنقله للرأي العام الإريتري بالصوت أولا بأول. في إطار زيارة يقوم بها الدكتاتور إسياس أفورقي إلى إثيوبيا منذ يوم السبت 14 من يوليو 2018، ردا على زيارة قام بها رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد إلى إريتريا الأحد 8 من هذا الشهر. وفي كلمة ألقاها في مأدبة عشاء أقيمت له في زيارته لمدينة أواسا الإثيوبية، صرح الدكتاتور إسياس أفورقي أنه وبلا مزايدة يعتبر رئيس الوزراء الإثيوبي رئيسا لإثيوبيا ولإريتريا، ويجب أن يتصرف من الآن على هذا النحو، كما اعتبر الشعبين الإريتري والإثيوبي بأنهما شعب واحد، وأن من يعتقد غير ذلك فهو ساذج. وبهذه التصريحات الغريبة يكون إسياس قد اقترب من الإجابة على الأسئلة التي ظل يطرحها الكثيرون في الشارع الإريتري عن هوية الرجل ودوره في الساحة الإريترية في فترة الثورة والدولة. مستمعينا الأفاضل، قدمت لحضراتكم حصاد الأخبار من صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. مساخل أغلو قبار نحب
تفرد بلو دنيا حزبي بايتوجك عدي دنيا حزبي دنيا ميزان فردي بايتوجك عدي بعد خير تباهيلوني وطوع مسعدمي وشتو مسحن حني كحاذني بلو صور مسخلي أغلو قبار حجاقون بخول بحلون فقالي تفرد بلو فقالي تفرد بلو فقالي تفرد بلو فقالي تفرد بلو. رسالة مفتوحة إلى رئيس الوزراء الإثيوبي الدكتور أبي أحمد علي. لم نتفاجأ سيادة رئيس الوزراء الدكتور أبي أحمد بتقلدك سدة الحكم بحكم أنك توليت رئاسة حزب يملك أكبر كتلة في البرلمان وفي نفس الوقت ينتمي للأحزاب المشكلة للائتلاف الحاكم الذي تولى السلطة في إثيوبيا منذ سقوط نظام الدرب بقيادة العقيد منغست هايلي مريم. غير أن المفاجأة بالنسبة لنا كانت حزمة القرارات التي اتخذتها في فترة وجيزة وأحدثت تحولات هامة في مختلف الأصعدة وشكلت ثورة على كثير من الأوضاع السائدة على المستوى الداخلي وفي العلاقات مع الجوار الإثيوبي وخصوصا مع إريتريا والتطورات التي أعقبت قرار القبول بترسيم الحدود. كل تلك التطورات لم تكن متوقعة للمراقب العادي حتى قبل أشهر قليلة. وبهذه المناسبة ترحب صوت إريتريا الديمقراطية بقرار موافقة إثيوبيا على ترسيم الحدود وبالسلام وعودة العلاقات الطبيعية بين البلدين التي نأمل أن تكون لصالح الشعبين والتي توجت بزيارتك الأخيرة إلى إريتريا وردها إسياس في 14 من الشهر الجاري. أسهمت زيارتك إلى إريتريا في توقيع الاتفاق المشترك المعنون بالسلام والصداقة والذي وقعته مع الدكتاتور إسياس أفورقي والذي يتضمن إنهاء حالة الحرب وبداية عصر جديد للصداقة والسلام وتعزيز التعاون الوثيق في المجالات السياسية والاقتصادية والاجتماعية والثقافية والأمنية واستئناف التنقل والتجارة والاتصالات السلكية واللاسلكية والأنشطة الدبلوماسية بين البلدين وتنفيذ قرار ترسيم الحدود. وأخيرا العمل معا لضمان السلام والتنمية والتعاون على الصعيد الإقليمي. غير أننا يا سيادة الرئيس لن نقبل تصريحات إسياس غير المسؤولة التي يعتبر فيها الشعب الإريتري والإثيوبي شعبا واحدا وقوله أن من يعتقد غير ذلك فهو جاهل، والتسليم لك بمسؤوليته واعتبارك رئيسا لإريتريا. نؤكد بما لا يدع مجالا للشك أن إسياس لم يكن يوما يمثل الشعب الإريتري، كما أن هذه التصريحات تثير الكثير من علامات الاستفهام حول دور الرجل في مرحلتي الثورة والدولة في إريتريا. وبعيدا عن خزعبلات الرجل وما يرمي إليه من تصريحاته تلك، نؤكد أن شعبنا مع السلام المتوازن الذي يحقق مصالح الشعبين ويحترم سيادتهما، ولكن لا يمكننا البتة القبول بأي حال من الأحوال وتحت أي ظرف بأن الشعب الإريتري كان ساذجا عندما ثار مطالبا باستقلاله الوطني وضحى بمئات الآلاف من خيرة أبنائه. ولن نقبل أيضا أن يكون عربون الصداقة والسلام مع إثيوبيا تقويض الكيان والسيادة الوطنية الإريترية.
وإذا كان للصداقة والسلام أن يتحققا بين الشعبين الإريتري والإثيوبي، من المؤكد أن ذلك لن يكون في ظل نظام الدكتاتور إسياس أفورقي وسياساته غير المسؤولة، وهو الذي اختزل إريتريا في ذاته وأحالها إلى سجن كبير وجعلها بلدا طاردا يفر منها بجلده كل من سنحت له الفرصة بذلك بحثا عن ملاذ آمن في دول الجوار والعالم. وخير شاهد على ذلك معسكرات اللجوء في دول الجوار ودول العالم المختلفة، ومن بينها بلادك معالي رئيس الوزراء، التي تعج بالآلاف من الشباب والأطفال والنساء والرجال الذين اضطرتهم سياسة السخرة والقهر ومختلف صنوف الاضطهاد التي مارسها عليهم الدكتاتور الذي وقعت معه على اتفاق الصداقة والسلام، والذي هو الآن في ضيافتك. وبالتأكيد سيادة رئيس الوزراء أنت رجل دولة ملم بتفاصيل ما جرى ويجري في إريتريا في ظل هذا النظام، ولا تحتاج إلى شرح أكثر حول ما يرتكبه هذا الدكتاتور في حق الشعب الإريتري، ويكفي الإحالة في هذا الشأن إلى تقارير مجلس حقوق الإنسان الذي اضطر نظرا لجسامة تلك الانتهاكات التي يرتكبها ضيفك في حق الشعب الإريتري بتعيين مقرر خاص منذ سنوات يقدم للمجلس تقارير سنوية حول انتهاكات حقوق الإنسان في إريتريا. والحقيقة التي لا يمكن تجاوزها ولا القفز عليها ليست هناك صداقة ولا سلام يمكنه أن يتحقق بين إريتريا وإثيوبيا على حساب تطلعات الشعب الإريتري في الحرية والكرامة والعدالة والاستقرار والسيادة الوطنية، وأن أي محاولة للالتفاف على هذه الحقوق التي دفع ثمنها الشعب الإريتري من دمه واستقراره وأمنه فهو رهان خاسر مصيره إلى زوال طال الزمن أم قصر. ولن تتحقق لا الصداقة ولا السلام الحقيقي ليس بين إريتريا وإثيوبيا فحسب، بل في عموم منطقة القرن الإفريقي في ظل وجود نظام إسياس وهضمه لحقوق الإنسان الإريتري. ونؤكد لك معالي رئيس الوزراء ولمن يعنيهم السلام والاستقرار في منطقة القرن الإفريقي أن الشعب الإريتري تواق للسلام مثله مثل كل الشعوب في المنطقة، ولكن ليس بأي ثمن، فالسلام الذي تدعو له بين الشعبين الإريتري والإثيوبي لن يرى النور في ظل مصادرة الحريات وانتهاك حقوق الإنسان الإريتري، وفي ظل وجود الآلاف من سجناء الرأي والضمير يقبعون في السجون والمعتقلات لعشرات السنين دون محاكمات، محرومون من أبسط حقوقهم الإنسانية، ولا يعرف مصيرهم حتى الآن إن كانوا على قيد الحياة أم لا. وفي ظل استمرار سياسة التهجير القسري للمواطنين والخدمة العسكرية الإجبارية بلا قيد زمني، والتي أرغمت مئات الآلاف من الشباب لمغادرة البلاد، يواجهون خطر تجار البشر والموت في الصحراء وفي أعالي البحار، وهي نتاج سياسات الدكتاتور الذي استقبلك بالحفاوة والبشاشة غير المعهودة لديه، حيث يعرف برعونة تصرفاته مع كل من تعامل معه، ووقعت معه اتفاق الصداقة ويرد لك الزيارة في هذه الآونة. أخيرا معالي رئيس الوزراء، أن ما يتطلع إليه الشعب الإريتري أكثر من غيره هي ذات العدالة والمحبة والعفو والحرية والسلام التي تسعى لتوطيد أركانها في بلادك، ولكن ليست بالطبع على حساب سيادته وكيانه الوطني وحقوقه الإنسانية المشروعة التي دفع من أجلها دما ومهجا جيلا بعد جيل على عقود طويلة. صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية. كنت عمرت يكون ما خو حمدنا أحلفنا ينهدن نتقب ماي بحرنا الذي دمايو فكيمنا يوبرت مسواتي خفلنا قربنا يبحرنا
حماسين سراي كولغو زيدنكل حماسين سراي كولغو زيدنكل من حرفين حتبركة تاش كله مستحل نعون تأكب قدينا نحلل انفخايو هدي ذي عقت معبل امبلي اي قضاء يبل انفخايو هدي ذي عقت معبل امبلي اي قضاء يبل انفاي خايو ما يحارمنا تهدول حدنت كأيو ذي دفر عردي ذثمر قلقن ذثرر عندي حدنت كأيو ذي دفر عردي ذثمر قلقن ذثرر عندي إن حبر بغيو بحثر من قدي في حضرة الوطن. في حضرة الوطن برنامج يتناول مكانة الوطن وما يمثله من تطلعات وآمال للأفراد والشعوب والأمم، وما يعتري تلك التطلعات والآمال من التحديات، ومع ذلك لا بديل عنه. وطني أيها المجد الأبي، جبالك صدور أمهاتنا شامخة تباهي بك، وسهولك حضن جد الحنون، كل ما فيك يا وطني جميل، حتى سموم القهر وظلم أخ أو قريب لا يبعدني عنه، فأنت خيمة زماني وهدوء بالي ووسادة أحلامي. نجدد التحية والترحيب بكم مستمعينا الأفاضل، وندعوكم لمتابعة حلقة جديدة من برنامج في حضرة الوطن. في حضرة الوطن. سقط القناع سيادة الرئيس. أشيء ألم بك أم أصابك الخرف؟ أشيء ألم بك أم أصابك الخرف؟ أم هزة في الفؤاد زادها الترف؟ أم زفرة الروح حين لا اتجاه لها؟ أم أن يكون الخداع تعتكف؟ أطفالنا في خيم تشوى وجوههم، وأنت عنهم لكأس البغي ترتشف. ويل لمن غش فينا شعبه، وبنى لنفسه منزلا مهلا سينكشف. أف لمن زرع الأوجاع في وطني، وباع نفسه إذ شاءت له الصدف. يا وطنا نزفا مس ضمائرنا، فجائعا قد بكت من هولها النطف. يا بائعا لضمير بات مهترئا، هلا تركت سبيلا ما له هدف؟ هلا وقفت على قبور من رحلوا لتسأل العهد، لكن ليتك تقف. هلا تذكرت من غابوا ومن سجنوا، ومن على لجج الدماء قد نزفوا، ومن تهن نفسه هانت فضائله،
ومن يخن شعبه يخونه الشرف. لعيون البرية ببلادي في درب الأحرار تدق جدار الفاشية ببلادي في درب الأحرار تدق جدار الفاشية ما عاد كفاحك يا وطني صفحات نضال مطوية ما عاد كفاحك يا وطني صفحات نضال مطوية ما عاد كفاحك يا وطني صفحات نضال مطوية صفحات نضال مطوية صفحات نضال مطوية كيف يجور على ذاته شعب له المقام الأرفع وتخضبت بالدم رايته نساء تجود بأبنائها على الموت والموت لا يرحم وجند تجود بأكبادها على الأرض والأرض لا تعلم وتغدو الطيور بأجسادها فإن عطشت فالشراب الدم وفي كل منزلة مأتم لقد شبع الذئب والأجدل وأكفرت الدور والأربع فكم يقتل الجحفل ويفتك بالأرض الأروع ولن يرجع القتل من قتلوا ولن يستعيد الذي ضيعوا فبئس الأولى بالوغى علموا وبئس الأولى أججوا نارها أمن أجل أن يسلم الواحد تسيل الدماء وتفنى الألوف ويزرع الناس الولد لتحصدهم شفرات السيوف أمور تدمي فؤاد اللبيب الحصيف فيا ليت شعري متى يفهم معاني الحياة وأسرارها. كلنا
شوابي ودول المدال تنقل عاقر وورازة دي بتتصنبل كيلو بوافر صوتات من كل ورار وكرم من مكرم حقوها من برايين تعشم مساكبة اتعال باب ليل الطمطم مالك بعوة انسوس باكل تعير انا التكم نويتا من ذنبيكم سبيلة سنيتم اللي داكم وراتوا الى الكرم ما قدتش للسماء خلينا عم حبر ديما بالبحر وسماء الجلابة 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 كل كمكمة بزغطاقة ما قدتش للسماء حولت طرفي إلى المشرق فأسندت رأسي إلى مرفقي وقلت وقد غلبتني الهموم بربك أيتها الأنجم لما يجنى على أمتي بلا سبب وبلا موجب ويقتص منها ولم تذنبوا وكم تستكين وتستسلم فما حرك الضيم فيك الهمم ولا رؤية الدم فيها الغضب تبدلت الناس والأنجم ولما تبدل أطوارها أرى الليث يدفع من غيضته بأنيابه وبأظفاره ويجتمع النمل في قريته إذا خشي الغدر من جاره ويخشى الطير على وكره فيدفع عنها بمنقاره فلا الكاسرات ولا الضيغم ولا الشاة تمدح جزارها عجبت من الضاحك اللاعب وأهلوه بين القنا والسيوف يبيتون في وجل ناصب وممن يصفق للضارب وأحبابه يجرعون الحتوف متى أيها الوطن من طول نزفك تستريح سلاما أيها الوطن الجريح تشابكت النصال عليك تهوى وأنت بكل منعطف تصيح وضج الموت في أهاليك حتى كأن أشلاءهم ورق وريح سلاما أيها الوطن الجريح ويا ذا المستباح المستبيح تعثر أهله بعض ببعض وأدرى كبرياءك لا تداني يطيح الخافقان ولا تطيح لذا ستظل تنزف دون جدوى ويشرب نزفك الزمن القبيح سلاما أيها الوطن الجريح تقول والمحنا سالفري لكم ممكن أمودك
بحري لكبرخي من ستنا أبو فخري لكم أمكونا خزين ساتي لك جمار زورات ريس عواتي لكم أمكونا خكين عسل لك بيت ود دار عياسل سرقت عالبا زينة عقاق لكم وسانينا لك خيال لك الرئيس ومسراحة خيال وانا لواكو زهقر وانا لواكو صبري وانا لواكو صبري وانا لواكو زهقر وانا لواكو أبوي موسى أبز مرام ما كنت برعاد أبوي موسى أمريكا خلص بلا بتبعاد أبوي موسى بيت غوز لنا وتعاد أبوي موسى تبيتونا جقال والعاد تبيتونا يحوات والعاد تبيتونا جقال والعاد تبيتونا يحوات والعاد عيم وفتحنا بسري كسكرات فتحي تايا قايب العو شوي تطيقكم سو شما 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 عتيد قاركبو شما شما كوعنا لسيبو شما شما أبز السناي كوعي شما شما حبنا شما شما أنبتالو بلعي حبر دان بل أنبتالو بلعي شما شما دان بل شما أنبتالو بلعي شما دان بل شما إلى هنا مستمعينا الأفاضل نأتي بكم إلى ختام برنامجنا لهذا اليوم، وإلى أن نلتقي بكم مرة أخرى دمتم في أمان الله. صوت إريتريا الديمقراطية، صوت جبهة الإنقاذ الوطني الإريترية.